هادي راه كلها سكر كتبتها البيشمانيه، هو المحل مال المراهم كتشوفوها. نمشي نوري لكم شو الطريقة باش كيعجنوا، باش كتجي كتجي بحال شكل رقم الرزيز عندنا حنايا، رقم الرزيز. شوف المنظر كيداير، شوف الصينية هادشي كاين في عند الاتراك، راه هي هذه كتشوفوها. شفتوها؟ غنعاود لكم جيت المهم حتى غدا نكمل لكم. دابا غنصور لكم واحد اللقطة في الليل، غدا ان شاء الله غنجي في النهار باش نصور لكم هذا المعرض هذا. يعني مشيت من الدار حتى لعند فاطمة زهره، جبتها وقعدت واحد المشكل. نخليكم حتى غدا نعاود لكم كلشي، يعني mood ديال الضحك ولا mood ديال ضاعت لي عشية غير هكاك. المهم انا وصلت دابا المعرض، غنصور لكم حتى حاجة لان راه ما تيبانش مزيان مع الليل. حتى غدا الصباح نصور لكم ان شاء الله. يعني كنا غنجيو بكري ان شاء الله. هذه كبر هذه ما عرفتهاش انايا، هذه ما عرفتهاش وهذه ما عرفتهاش. كتقربي تيبان الحانوت هذا، تيبيع لك بحال المسمن، وتيبيعوا هنا الثومه، ها هي الثومه يابسة نوع الجبن. المهم معرض رشاد من انا نبداكم انا من الاول. هادو كيبيعوا داك النوع ديال العنب، وهذا دولمه كلشي زوين. هادو بقلاوه، هادو النوع ديال la sauce ديالهم. عارفين انا ولا مقمع نصور لكم النوع ديال الفرماج. ثمانية صورت لكم انا ملي كنت غادي نجيب فاطمة زهراء مع العصر، كنت صورت لكم مع العصر غادي نجيب بنتي، وقعنا مشاكل في الطوبيس. قبل نعاود لكم من بعد. شو كتكون كلها سكر شفتوها، وديري العافية تحت الحرارة كاين شفتوها كاين سخون ياك دافيه، وعاد كتبقى يعجنها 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 حتى كتولي مورقه. سيري شري البنت بنتك وحده صوتو. يلا يلا نشرو شي حاجة كيف كياكلوا. يلا اش سولي دابا شحال ناخذ بعدا هذا، انا فيه الجعاج عصر كانوا تيعجنوا فيها. ودابا ياما شوف فاطمة زهراء كتخرج في الاخر عتولي كلها شايفه فيديوهات في الانترنت على الجيب كنشوفهم. شنو عجينه وعجينه اخرى مع شخوه فيها بحال الشكلاط، دار فيها الشكلاط، خوا فيها الشكلاط. يعني نفس العجينة كلها سكر، شدوا عجينه اخرى داروا فيها الشكلاط باش كتكون من السما. سجق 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 دورو كيعطيو قولي عطي حدا الراني. والله شي طيبة انت بحال هيك شيء، يعني لان راه كيعطيو ب 700 و 600 هبساجه normal. نعطيو حدا اجي. هذا اش كدير يا بريطاني بان باقا انا كي دايرة ما نصورش، انا غنصور دابا لان الشو كيبان. بسم الله. حارة عاد هي حارة، حار عاد هي حارة. كيجيبوا الخبز كيعمروه كيفاش كيجيبوا؟ كيجيبوا سولي تاكلي السجق زوين المذاق. حنا غناخذوا هاد الدرومو ديال هاد السجق، يعني كيسخن لك هاد السجق وكيديروا لك هاد الخبز ديال الدرومو، دير له 5 ليرة فيه عيران وفيه ما بيش. دينا واحد الساندويتش داك الدرومو الاخرين ديال 100 ليرة فيه اللحم. شو. Evet, ikisi aynı. المهم هو هذا المعرض راه صورتكم البارح. جينا شنو وقع لي البارح ملي جينا لهنايا، كنا جينا باش نصوروا المعرض يعني من اوله حتى لاخره. مشيت انا عند فاطمة زهره نجيبها من الدار. ملي مشيت نجيبها من الدار شنو وقع لنا؟ ركبنا في واحد الطوبيس ضرب بينا واحد الدورة، وقعت مدابزه في الطوبيس، وبقاو كيتسنى البوليس والبوليس ما جاش. يعني زقنا حنا تعطلنا في الطوبيس يعني اكثر من ساعة في الطوبيس، وعاد كتسنى الطوبيس قريبا شي ثلث ساعة ولا اكثر. يعني جينا هنا قرا الظلمة، ملي جينا هنا قرا الظلمة ما قدرتش نصور لكم وما تساليناش حتى نسالي مزيان. هادشي كتابي صورتكم مع واحد جوج لقطات، ما عرفت صورتكم مع واحد شوية. كنت غدا نشرح لكم على شنو المشكل فين كان واقع. هذا هو السبب اللي خلانا حنا البارح ما خديناش الصور كثير هنايا. دابا جيت اليوم في النهار باش نصور لكم مزيان، صورت لكم عاوتاني لقطات، وفاطمة زهره كتزربني سربي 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 سربي، يعني ملي كنخرجوا حنا زربانين. علاش المشكل؟ هذا النوع ديال المطيشه كتكون ديال الدار، هذه كتكون مطيشه وكتكون فلفله مع الفروماج، وغير قلت لكم فروماج مخصص ومعرض واعر. هذا شحال مسمن، باقي المعرض غادي من هنا حتى النتيجة. ما صورش البارح، ما صورش البارح. Abla şu an. داك بعض الطباخيره Abla az والزيت. kaldı 400 liraya bitiriyorum. Normal 500 sattım. Zeytinyağı. Zeytinyağı. Gelmedim. وتقريبا الحوانت كيتشابهوا في نفس داكشي اللي كيبيعوا، غير بعض الحوانت اللي عندهم داكشي مختلف. انا غنمشي ندير لكم الكاميرا بلاتي. هذا هو الصراع، قلت لك العام اللي فات راه باقي الصراع عندي نصور هنا. صورتك طه. يلا شدي عندي نصور هنا كل منطقة، كل مدينة. أرضان. ارضاها. كارس. قول دابا هادو اللي منظمين دابا وقيلا هاد. لا هادو ماشي منظمين، ما كل واحد مدينته كاتبينها. ولكن هادو ما كيديروا حتى حاجة، جالسين مجمعين ديال القهوة. بلاصة جاي مو معرض زوين تيبان هو السوق. باقي صحاب هادو اللي مشينا عندهم البارح، صحاب هاد البيشمانيه راه هما هادو، وهادو صحاب الشاورما المقله البيشمانيه البارح هي هادي. باش قلت لكم البارح كيعجنوا فيها ملي كيورقوها. شوف من بعد كي كتولي دايرة الشاورما عاد تيبقاو يديروا بحال الكاميرات. صافا شديتهم البارح هي راه كيعجنوها. شتي البارح كيعجنوها، شديتو فيديو. راه تيكون الزبيب والتمار وبزاف كيعمر داخل بالكركاع ماشي مشهور. هاد بحال الورقة اللي ما عرفتوش. واو. Bu ne? Lazımsa gönder. Aa. Tamam. Bu kaç? 25. 25. Tamam. هذيك هي رسوبة داك الشيء المكسرات والثومات Ihlamur var. تمام. والمحلات كلهم شديتكم ميدان، لان البارح واخا صورتكم البارح بالليل يعني كان ظلمه ما شديتش التصوير مزيان. يعني دابا داكشي جيت نصور لكم في النهار. قالت لي فاطمة زهره صورتي البارح تصوري اليوم. أوه. Abi. هذا النوع ديال الجبن شوف كي حايل حاطينه في هاد المضربه ديال بحال هضره ديال العتروت. واش اول مرة غنشوفو. شنو داك هذا؟ سبحان الله، السمن يعني حايل فروماج حايل، ما عرفت كيفاش نشرح لكم انا. Başkanım. Tereyağı olsun. نشوفوا الفول المخلل الزيتون. Diyarbakır'da nasıl yapıyor? كتشم في واحد الريحة بشكل. Yeşili çok yoğun Ben dedim şu kadar ye, bak bakayım nasıl ilaç ilaç. هذا علاج، هذا دواء قال لك كيبان غامل وقديم حايد داك دواء. المهم المعرض هو هذا، بلا ما نبقى نصوروا كل شيء. المهم ديال الساحه راه كيبدا من الليل حتى لا. يعني كل واحد جايب منطقه وتيبيع داك المنتوجات ديالو. الصابون طبيعي. زيت زيتون. كاين هادشي معمول ولا شنو؟ الطرف بحال هكا عرفت هذا هذا راه صابون. شوفي هذا باقي فروماج، هذا صابون. ويلي راه فروماج صابون، يعني بحال الفروماج هو صابون. هاد النوع ديال الشعريه كنت فايته قلت لكم واحد الفيديو كتكون ديال الخضر، شفتوها؟ ها هي ديال الخضر، هذيك عمرها بالصابونه في الشكل ديال المسمن. شوفوا لي صابونه Aynen Amasya'da yaptım. مثاليه. Aynen sınırlar. فايتي كنت انا فاطمه زهر واحد السوق ديال بازار ديال بيركدوز ولا كنتو عاقلين. المهم سميتي عمري ما بطاطا ما ب les épinards ما ندوقو لنا البارح انا جيت هنا ما دقتوش. شو هذا نوع الفرماج حايد كيديروا فيه كدير لها برد العتروس. Bizim gelin de sabır. كيبيعوا حتى الخبزه. هادو عندهم داكشي ديال الخشب وبحال المجوهرات. Songül'ün memleketi Ardahan'mış. بحال البلاستيك بحال الزجاج شي واحد. Yok artık yeter çikolata. Evet. Cevap evet. Bu kaç? H diye de yazalım. H diye. İsimli. Bunlar 500'dür. Ben sana indirim 500. ama indirim yapacağım. Alırsan indirim yapacağım. Biz topluyoruz ya 2 saat sonra. Almak istersen. Bu da 450, bu da 400'e veririm. Ya bunu da, bunu da ikisini de hangisini alırsan. İnşallah inşallah. Şey, topluyoruz, gidiyoruz. Ya anladın mı? Şu cebini yok. Evet. Ha. Yani bugün bitiyor. Bitiyor evet. Kaç günde daha var? Ha, yok daha. Yok daha yarın yok. Yok. Ha, قالت لك عايز يمشيو. Onu indirdik. Ha, Onu iyi. indirdim dedim almak isterseniz 450. اخر نهار في هذا المعرض. 450 de 400'e vereyim. Bu 4 bu 5. Ya 5 değildi. O da 400, o da 400. 400 4, evet, evet. Bak şu 1, 2, 3, 4. Evet. Milyon değil, 100. 100 evet biliyor. 400 evet. Evet. 9'a kadar topluyoruz. Bitiyor. 9 evet biliyor. Evet. Kapısı, çocuk odası, evin kapısı. ده çocukları. دابا 550 قالت لك اليوم بقى لهم اخر نهار. عندهم بزاف، عندهم بزاف هادو بسبب الكروشي واعرين صراحه. بقى واحد بغى يخرج بوحدو صراحه. ولا كتخرجي معاك الدراري ولا كتخرجي مع مثلا مع العائله ولا هذا، يعني كتبقى مدروك ما كتاخذش راحتك في التصوير. هادشي اللي عطا الله. المهم دابا فاطمة زهره سبقاتني وصفاء بغا ياخذ شي حاجه، انا نمشي نلحق عليهم.